السلام عليكم الاخوان، في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقة باش ترجعوا الكود ديال سواء الفيسبوك، سواء الانستغرام، سواء تيك توك، سواء جيميل، كاع الحسابات اللي فتحتيهم في التليفون هذا يمكن لك تلقى الكود ديالهم مخبي عندك في التليفون. غير خاصك تعرف الطريقه. الطريقة غادي نشرحها لك في هذا الفيديو هذا، وبغيتك تتبع معايا الشرح حتى الاخير. اول حاجة غادي ديرها، غادي تمشي تقلب على جوجل كروم وغتكليكي عليه بهذا الشكل هذا، ثم بعد ذلك كتوجه لهاد ثلاثة النقاط الموجودة على اليسار، كتكليكي عليهم بهذا الشكل هذا وكتهبط اخويا وكتكليكي على الاعدادات بهذا الشكل هذا، ثم كتهبط كتلقى هنا مدير كلمات المرور، مدير كلمات المرور كتكليكي عليه حتى هو بهذا الشكل هذا. وهنا غتلقى كاع الفيسبوك ديالك والانستغرام والتيك توك وكاع الحسابات اللي حليتيهم في هذاك التليفون محفوظ الكود ديالهم في هذاك التليفون هذاك. مثلا بغيتي حساب ديال الانستغرام، كتكليكي مثلا على الانستغرام بهذا الشكل هذا، وانت كما كتلاحظ معايا كيعطيك حساب الانستغرام، اسم المستخدم من الفوق وكيعطيك كلمة المرور من الاسفل. يكفي انك مثلا تكليكي على داك العين بحال الشكل هذا، يمكن يعطيك داك الكود ديال التليفون، كتدخل الكود ديال التليفون ديالك الطبيعي كتدخلو ديما وكيعطيك داك الكود ديالك، وانت استرجعتي الكود بكل سهوله. لهذا بغيتكم الاخوان تبارطاجيو هذا الفيديو هذا au maximum وحافظوه في التليفون ديالكم، حيت تقدروا تحتاجوه شي مرة وغادي ترجعوا ليه. هذا ما كان، السلام عليكم. ما تنساو المتابعة على القناة وكذلك الصفحة ديالي، والسلام عليكم وتبارك الله عليكم.